مرحبا أصدقائي متابعي قناة طوني حنا. بهاي الحلقة رح نتعرف كمان على برنامج بخلينا نصور شاشة الموبايل، طريقة الفيديو بخلينا نصوره. في ميزات حلوة وفي ميزات ما حلوة نهائي. هذا هو البرنامج، اسمه DU Recording. رح يكون رابط تحميله بصندوق الوصف، ورح لكم كيف بنحمله. بنفوت Play Store، بنفوت Play Store، بنكتب فوق DU Recording Screen Record، بنفوت عليه تحميله عادي، بتحملوه خالص. بتكبسوا عليه بيعطيكم got it. انتو بس تعطوه got it بيطلع عندكم هيك شغلة مثل هاي، مثل هاي النقطة بتطلع. هلا هون بتوقف، بتشغل، بس تكون عم تشغل فيديو. بهاي فينا نعملكن انه نخليكن تشوفوا شي، يعني مثلا مثل هلا، فيني شغل الكاميرا الخلفية ورجيكن، بتكبسوا عليها، فيكن تلغوها، فيكن تكبروها، فيكن تصغروها اللي بدكن اياه. هذا هو فيديو اليوم، بتمنى تعملوا subscribe. بس اذا بتطفوا، بس لخبركن، اذا بتطفوا الشاشة ما عاد بيشتغل. بتمنى تعملوا subscribe وتشتركوا بالقناة.